فقد ذكر من تكلم عن أدب المفتي والمستفتي أن المفتي يلزمه ألا يذكر الخلاف في الفتوى، بل ولا يذكر الدليل في الفتوى، إذ الفتوى إنما يذكر فيها الحكم، وذكر الخلاف فيها للمستفتي يضعف المسألة في قلبه، إذ صياغة اللفظ وبيان الحكم يغير قناعة المرء به. وهذا أشار له جماعة كأبي عمرو بن الصلاح وابن حمدان وغيرهم والنووي وغيرهم ممن كتب في صفة المفتي والمستفتي. فأنا أشير هنا مثالا واحدا، وإلا فالأمثلة كثيرة، فإن طالب العلم ليس كل ما يعلمه يقوله، فلا يعرض كل ما في كنانته ولا ما في معرفته، لا من النقل والخبر ولا من الاجتهاد والنظر ولا مما يعرفه من أحوال الناس ويعرف من صفاتهم ومن أخبارهم.